صوت شخير السوريالي هيج قلب الأسطلي، الشاي والسميد مع والإيشة والمساء يلي، فقلت يا بترونيلي زود لي هالمعاش اللي، فما لما طرب من طلب المستعجل، أنا المسكين أعمل عند بترون أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشيتي جحش لي، والنوم قد طاب لي في وقت الشاي لي، فقمت للماكينة وتبل البترون اللي، وفتية رأونني أخرب الماكينة، فصاح في وجهي صوت تملأت رويلا لي، لكن مشيت هاربا خشيت البترون اللي، فجاء يوم السبت لي وقلت بارا بيرلي، فقال لي بارا يوم أما الناقو يمل لي، ولما أتى العدلي فرحنا بالتعطيل لي، وفجأة خرج الأسطلي وقال يا رنيش فار نفسي قال يورري، شتمته شتيمة تعجز عنها للاسني، شملت فيها كل اسم في دفتره العائلي، أنا الشغيل السوريالي اسكن سكنا شباب يلي، أشتغل شغلا معجرفا تعجز عنه الحمير يلي، وقد نصبت قصيدة تحكي عن حان لي، أقول في مطلعها صوت شخير السوريالي صوت شخير السوريالي.